كلشي يدخل. بالنسبة للدراري اللي كيقرصوا فراس الضربه، اللي ما كنتش عارف الجعبه فين غادي وكنشوفها فين غادي ما نقرصهاش، فين نغمض عيني ما نقرش. السلامة هي كلشي. الجعبه تكون en face معايا، لا غنديرها هكا لا ندرع لا. المرة الاولى غلباتني ما نقرش، ونخدموا كلنا لعب جماعي موحد. سمع بان كلشي يبان، كلشي يخطف خيل. ما نشوفش واحد مفلي ليا ولا واحد صعب، حتى راه محرق قصير. الا شفت جوج ما داخلينش غنضطر ما نطلقش الخيل وغنطلقهم معطل وغنتكرفصوا، ما غاديش نلعبوا على خاطرنا. زيروا معايا وفرقوا على بعضياتكم باش نقول الخيل شدان كل يمشي مع صاحب. واللعب راكم عارفينه. ابان حفظ الله، تحية عمرو بلاسكا. السلام عليكم. الكح عادة ديك عادة كلشي الخيل محطوطة، ما نشوفش واحد مرون ولا بدا كيقلب على بلاصتو، كلشي دخلو عادة واحد على الجنب. الكح هبط هنا، هبط حتى واحد. تحية دعوا معانا صافي، ما نهضر مع حتى واحد، ما نهضر لا مع جمهور لا مع صاحبي، ما نقول لي درتيني بالركابه ولا ديتيني ولا طيحتيني. تنهبطوا هنا ولا بتكلم مع صاحبك تكلم. الله يجيب السلامة. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.